عايز تعمل عقد بيع بينك وبين المشتري والبائع. عايز تعمل عقد اسمه للميراث بينك وبين اخواتك. عايز تشتري شقة وخايف يكون الشقة دي متباعة قبل كده. عايز تعمل عقد يحفظ حقوقك. لازم تروح لمحامي يكون فاهم، تبعت له الورق، تديله مهلة يقرا الورق. قراءته للورق والمعلومات اللي ممكن يديها لك، ثم كتابة عقد محترم يضمن حقوقك، هو ده المهم. طيب احنا ورثة وعايزين لازم نعمل تقسيم لهذه التركة ونعمل عقود. كل ده بيتم، هل هي عقود زراعية في أرض زراعية ولا مباني؟ كل هذه الأمور تحتاج مننا إلى إن احنا نروح مع محامي ونديله فرصة يقرأ العقود. ده مش تروح للمحامي وانت قاعد كده عايزه في ثواني يطلع لك لا. كمان خاصة لو في عقد شراكة بينك وبين مشروع، واحد صاحب مشروع وهتعمل عقد، لا لازم تكتب العقود. خير الكلام ما قل ودل، ولكن تبقى مفصلة تفصيل على موضوعك. مهم جدا انك تدي للمحامي فرصة كويسة يقرا الورق عشان يطلع بنتيجة كويسة ليك. شكرا.